الآن صار عندي تكاملت العملية. أولا أنا قلت له التراكيز اللي أريدها هي هذه التراكيز اللي أريدها، وعندي كمية الماء 50 وهي إضافة مباشرة، وأنا ذكرت المنتجات اللي عندي. طيب راح أقول له الآن انتبهوا جيدا أخواني، الآن راح أقول له نفذ من هذا الزر، من هنا أقول له نفذ، يعني الآن اعمل لي الخلطة بحيث من خلال هذه المنتجات أريد تطلع لي جهد الإمكان هذه التراكيز لهذه. طيب أعطاني إشارة قال لي يوجد إيرار. ما هو الإيرار؟ هنا يوجد عندك نقص في المكونات اللي هو الكالسيوم. لاحظوا أنا هنا حددت، قلت له أريد كالسيوم 100 بي بي ام، وأنا لم أعطيه منتج يحتوي على كالسيوم، فقال لي عندك نقص في الكالسيوم، يعني كيف تريد أحسب؟ اعترض، يعني أنا هنا ما وضعت منتج فيه كالسيوم، تمام؟ يعني البرنامج حقه يعني، فما قبل يعمل، قال لي يعني نقص، عندك نقص. إذن أرجع أراجع نفسي وأقول أحتاج إلى منتج فيه كالسيوم. لنفترض أنا مثلا وجدت نترات الكالسيوم، الآن خلينا نشوف كالسيوم على شكل نترات مثلا. هذا مثلا نترات، خلينا نشوفه. هذا المنتج يحتوي على 14.4 نيتروجين على شكل نترات، 1.1 على شكل أمونيا، و19 كالسيوم متاح وليس أكسيد الكالسيوم. يعني إذا كان أكسيد نحوله بحيث يطلع 19. إذا كان عندي هذا المنتج استعمله. إذا ما كان عندي هذا المنتج، عندي مثلا هذا المنتج، هذا السلفات، يعني يحتوي على كبريت. لاحظوا يحتوي على كبريت، أيضا استعمله. وهذا أيضا إيش؟ ما يحتوي على نترات، ما يحتوي على نيتروجين. فأنا مثلا عندي وجدت هذا، أو إذا ما وجدت هذا وجدت نوع آخر أكتبه مثل ما كتبنا سلفات المغنيسيوم، مثل ما أضيف قاعدة بيانات جديدة. لنفترض أن أنا وجدت هذا نفسه نترات كالسيوم بهذا الشكل وتطابقت المعلومات، أو إذا وجدت اختلاف أصلح وأعمل له أبديت وبعدين أضيف. لاحظ الآن الكالسيوم وضعه في أي، لاحظوا كيف؟ وهذه إيش؟ هذه مائية، نترات كالسيوم مائية تحتوي على 10 ذرات ماء، 10 H2O، يحتوي على 10 ذرات ماء. إذن هذا النوع. إذا أنا وجدت نوع آخر أضيف قاعدة بيانات جديدة وأدخل المعلومات مثل ما دخلنا في سلفات المغنيسيوم وفي الام بي كي وفي كذا وكذا. لكن أنا لنفترض أن هذا وجدته في السوق كما هو الآن، هذا موجود هنا. إذا وجدت نفسه بس النقاوة مثلا قالوا مثلا 99% مثلا، أضع هنا 99، ما أخلي 100%، لأن هذا سيؤثر في الأوزان. إذا وجدت مثلا 98 أضع 98. إذا كان 100% خلي 100%. طيب أنا وجدت مثلا 98 خلي 98، أقول له أبديت الآن، يعني أعمل له هو نفسه هذا نترات الكالسيوم 98. إذا هو نفسه فأنا يعني لاحظ الآن تغير. إذن سأضيفه الآن. خليني أشوف الآن، راح أقول له نفذ العمل. الآن قال لي نترات البوتاسيوم ما احتاجتها، يقول لي نترات البوتاسيوم زائدة عندك، يعني اكتفى بالام بي كي. خلينا نشوف. يقول لي الام بي كي العشرينات ما احتاجته. يقول لك عندك النترات زائدة، يعني والنترات زائدة، يعني صار عندي مشكلة أنه الآن عندما نفذ العملية، لاحظ الآن أنا طلبت منه 90 هو طلع لي 240، أنا طلبت منه 10 طلع لي 29، طلبت من هنا 50 طلع لي 82، هنا طلبت هذا طلع لي. لماذا هو ارتفع عندي النيتروجين، يعني ارتفع عندي الام بي كي كله. لو نلاحظ أن المغنيسيوم والكبريت صار عندي نقص بالكبريت، هنا صار عندي نقص بالكبريت. الكالسيوم طلعوا نفسه، بس ايش الآن ماذا يعني
اضطر أنه يرفع من نترات الكالسيوم حتى يعني اضطر أن يرفع النيتروجين حتى يحصل على نترات الكالسيوم. لو نلاحظ الآن هنا عندي هذه الخانة تطلع لي الأوزان. الآن عندي نترات البوتاسيوم ما استعملها 0، وعندي هذا أيضا العشرينات ما استعمله أيضا 0. لماذا؟ لأنه صار عندي زيادة بالنيتروجين، فصار عندي زيادة بالنيتروجين وصار عندي زيادة بالفسفور، زيادة بالبوتاسيوم، يعني زيادة بالام بي كي كله، في سبيل أنه يحقق عندي المغنيسيوم والكبريت. الكبريت عندي نقص، الكبريت صار عندي 39%، المفروض 60%. فإذا أنا الآن صار عندي تصور أنه هذه المنتجات، يعني هذه العناصر ما تنفعني. طيب الآن أنا عندي إذا استعمل هو أحتاج أنه أنا عندي ماذا؟ عندي نيتروجين عالي، وعندي فسفور أيضا عالي، وعندي بوتاسيوم عالي جدا، يعني ال 12 36. يعني إذا أنا ال 12 36 أصلا ما راح أحتاجه. هذا ال 12 36 هذا مثلا أريد أن أنظر إليه، أنا ما كتبت الأرقام. كيف أنظر إليه؟ ما أستطيع أن أنظر إلى محتوياته هنا. أعمل له أضغط هنا do not use يعني لا تستعمل، غير مستعمل، أو أرجعه هنا، ومن هنا أعمل له تحرير، أضغط عليه وأعمل له edit، فطلع عندي. فهنا هو 12 36. خليني أكتبه كما هو حتى يظهر عندي. طيب إذا ال 12 36 أعمل له أبديت. ما استعمله أصلا، يعني هو ما استعمله، هو صار عنده زيادة بالنيتروجين. يعني الآن حذفته، سأعمل له تنفيذ من جديد. قال لي أوكي. طيب الآن أنا عندي، الآن صار عندي مقبول. الآن صار عندي هذا، صار عندي زيادة في النيتروجين شوي، وعندي نقص هنا، نقص في الأمونيا. فبما أنه السماد عندي أنا أستطيع، يعني هذا فيه سماحية، خلي هذا مثلا يكون مثلا 5، وهذا خلي يكون 95، ما عندي مشكلة. أعمل من جديد. طيب قال لي ما في مشكلة. الآن أعطاني يعني 127 نيتروجين، وأعطاني 5 مضبوط. يعني أنا عندي إيش؟ صار عندي نقص قوي في الفسفور. الفسفور 50، أنا طلع عندي 4 فقط، نقص كبير في الفسفور. وعندي البوتاسيوم يعني شوي في نقص، المغنيسيوم مقبول، الكالسيوم عندي شوي في نقص، ما استطاع أن يزيدوا، لأنه إذا زيدوا راح يزيد عندي النيتروجين أكثر، لأنه هذا نترات يحتوي على نيتروجين. وعندي الكبريت أيضا صار فيه نقص. الحديد ما في مشكلة، لأن الحديد منفصل، يعني هو يستطيع يأخذ منه كفايته، يعني أحادي، سماد أحادي. فأنا صار عندي تصور الآن أنه الآن النيتروجين عندي مرتفع، وعندي الفسفور فيه نقص، فلازم أبحث عن شيء يعني يحتوي على فسفور، يعني حتى أعوض الفسفور. يعني صار عندي نقص أيضا في الكالسيوم وفي الكبريت. طيب إذا زيد كبريتات المغنيسيوم راح يزيد عندي المغنيسيوم، صح، راح يصحح الكبريت بس راح يزيد المغنيسيوم، فنحن لا نريد هذا. فإذا أنا ماذا أبحث عن شيء يحتوي على كبريت ويحتوي على فسفور، حتى يعني أصحح الموضوع. أبحث عن شيء يحتوي على كبريت ويحتوي على فسفور. فأنا عندما استعملت هذه مثلا، الآن أنا استعملت هذه المنتجات فقط، طبعا هي منتجات قليلة، يعني أكيد سأحتاج الإضافة، لكن فقط يعني حتى يكون عندي تصور عام، لا بأس أن أنفذ، يعني فقط حتى أريكم. أنا من خلال الخبرة أعرف أن هذه مثلا الآن راح يكون عندي مثلا بعض النقص بالكالسيوم، بعض الزيادة
بالكبريت زيادة أتوقع. يعني خلينا نشوف مثلا هذه المنتجات عندما نفذتها يقول لي عندك الكبريت فيه زيادة، خطأ، عندك الكبريت فيه زيادة عالية. طيب لو نظرنا راح نشوف بأنه شوي عندي زيادة بالنيتروجين بعض الشيء، عندي نقص في الفسفور، وعندي الكالسيوم أيضا فيه نقص، وعندي زيادة كبيرة في الكبريت. إذن يعني صار عندي تصور أنه عندما نستعمل هذه المنتجات راح يكون عندي النتيجة بهذا الشكل. إذا استعملنا نترات البوتاسيوم، يقول لي نترات البوتاسيوم ما أحتاجها. لماذا يعني هو يقول لي نترات البوتاسيوم ما أحتاجها؟ لأنه إذا استعمل نترات البوتاسيوم تحتوي على نيتروجين أيضا، ففي هذه الحالة إذا أراد أن يحصل على البوتاسيوم من النيتروجين، يعني هذا البوتاسيوم إذا أراد أن يحصل عليه من النيتروجين، لاحظوا كم يطلع عندي. أنا طلبت 300 صار عندي 517، فراح يكون عندي زيادة كبيرة في النيتروجين. الآن إذا أنا أحذفه مثلا نترات البوتاسيوم أحذفه، وعندما أنفذ تصحح بعض الشيء النيتروجين، ولكن بقي عندي زيادة كبيرة في الكبريت ونقص في الفسفور. فصار عندي تصور، يعني أنا الآن عندما أبحث في السوق أو أبحث في المنتجات عندي، صار عندي تصور أنه أبحث عن شيء فيه فسفور أعلى وفيه كبريت أقل، أو مثلا أبحث عن منتج يحتوي على بوتاسيوم عالي حتى ما أضطر أستعمل سلفات البوتاسيوم. لأنه إذا استعمل السلفات البوتاسيوم للحصول على البوتاسيوم هي فيها كبريت، فراح يرتفع عندي الكبريت كما تلاحظون الآن. لاحظوا كيف يعني الأمور كيف حصلت، أنه عندما حصلت على البوتاسيوم من كبريتات البوتاسيوم زاد عندي الكبريت. يعني الآن لو حذفنا هذا البوتاسيوم واستعملنا مكانه نترات البوتاسيوم ونفذنا، قال لي أنه العشرينات ما يحتاجوه. لاحظ الآن الكبريت صار قليل، لأنه هذا حصل على البوتاسيوم من خلال النترات تحتوي على نيتروجين، رفعت النيتروجين ولم ترفع الكبريت، لأن لا تحتوي على كبريتات. لاحظوا كيف يعني. ويقول لي طبعا العشرينات زائدة، احذف العشرينات ونفذ من جديد. قال لي عندك اللي هو عندي راح يكون الفسفور ما في فسفور. لماذا؟ لأنه لا يوجد عندي منتج يحتوي على فسفور. NPK أنا حذفته، فما يوجد عندي منتج فيه يعني فيه فسفور. لو استعملنا مثلا، لو أضفنا 12-36 مثلا، يعني هكذا دخلت القيم في البيت، هذا هكذا القيم موجودة، النقاوة 99 سأضيفه. طيب أضفناه، الآن أضيف هو هذا 12-36. خلينا نضيف العشرينات أيضا مرة ثانية، ننفذ. يقول لي أنه نترات البوتاسيوم ما استعملته، ما احتاجيته، والعشرينات أيضا ما احتاجيته. المهم أنا أول رسالة ماذا ظهرت؟ يعني أول شيء الآن عندما ضغطت قال لي نترات البوتاسيوم ما احتاجيته. بعد ما أنظر إلى بقية الرسائل، ما أنظر رأسا أنفذ أوكي أوكي أوكي، بعدين نترات البوتاسيوم أحذفها وأنفذ من جديد. قال لي العشرينات ما احتاجيته، خلينا أحذف العشرينات، أنفذ من جديد. طيب الآن لو نلاحظ أنه الكبريت يعني نقص، وعندي النيتروجين مرتفع، وعندي
الفسفور عندي تقريبا الفسفور مضبوط، البوتاسيوم عندي فيه نقص، وهكذا صار عندي تصور. الآن أنا يعني صار عندي تصور بأنه أحتاج أنه أسمدة MBKات وأسمدة أخرى، مثلا الآن فيها ترفع الكبريت عندي، يعني ترفع الكبريت. مثلا الآن إذا رجعنا وأخذنا كبريتات البوتاسيوم مثلا، الآن صار عندي النيتروجين نوعا ما، والفسفور بعده قليل، البوتاسيوم صار مضبوط عندي لأنه أخذ كفايته أخذها من السلفات، من السلفات البوتاسيوم. وعندي الكالسيوم بعده قليل، وعندي زيادة في الكبريت، لأنه ماذا فعل؟ يعني عندما حصل على كفايته من البوتاسيوم صار فيه مشكلة. يعني المشكلة الآن هو إذا أضفت نترات البوتاسيوم، يعني هو ممكن أن يعوض نترات البوتاسيوم حتى ما يرفع الكبريت، بس راح يرتفع عندي النيتروجين أيضا. هي هذه المشكلة، يعني هي هذه المشكلة. طيب، فماذا أفعل الآن؟ يعني صار عندي تصور، الآن سأبحث. يعني مثلا في السوق أنا ما أحتاج أشتري يعني من السوق، أذهب إلى السوق وأصور أو أكتب معلومات عن منتجات، يعني منتجات تحتوي على كبريت حتى أستغني عن مثلا سلفات البوتاسيوم، وتحتوي على بوتاسيوم، وتحتوي على مثلا MBKات مختلفة وأضيفها هنا. الآن سأضرب لكم أمثلة. يعني كل ما أجد منتج أضيفه، مثل ما أضفنا العشرينات ومثل ما أضفنا MBK 12 مثل ما أضفنا، يعني أضيفه هنا، ثم بعدين أعود فأنفذ وأسقط الزائد 1 كما سأضرب لكم أمثلة الآن. يعني سأضرب لكم أمثلة أنه أضيف مجموعة من الMBKات ومن المنتجات ثم أرى. ومن خلال الممارسة أنت ستعرف ما هو أقرب شيء. الآن أنت طبعا يعني تحس نفسك تائه، يعني تقول ماذا أضيف، يعني كيف أصحح الموضوع. لكن بالممارسة البسيطة، حتى ما تحتاج ممارسة كثيرة، بالممارسة البسيطة يعني تستطيع أن تستنتج، تقول لو وجدت المنتج الفلاني يحتوي مثلا على كبريت، شوي زيادة في الكبريت أضعه، فراح أستغني عن سلفات البوتاسيوم. ومنتج آخر يحتوي على بوتاسيوم ما يحتوي على كبريت، حتى أرفع البوتاسيوم بدون ما أرفع الكبريت. منتج يحتوي على فسفور عالي، لاحظ هنا أنا عندي شوي نقص في الفسفور، يحتوي على شوي فسفور عالي أضيفه حتى ممكن أحصل على فسفور، وهكذا. يعني خليني أضرب لكم أمثلة عن بعض الإضافات وكيف راح نحصل على نتيجة صحيحة. طيب، مثلا أنا وجدت في السوق الآن منتجات، عندي خليت علامات بالنسبة لقواعد البيانات الموجودة أصلا هنا، خليت علامة ناقص حتى أميزها. يعني عندما أرجعها مثلا هنا حتى ما أبحث عنها أجدها بسهولة فيها علامة ناقص. الآن مثلا عندي سلفات المغنيسيوم نفسها، نترات الكالسيوم، الحديد 12 هذا عندي منتج 2 MBK 2 5 42 وفيه كبريت 2. عندما حولته الأكسيد يعني طلع 8/10، يعني لا يكاد يذكر، بس مع ذلك أنا أضفته. وهذه العشرينات، وعندي 3 5 52 عالي البوتاسيوم، وعندي هذا عالي الفسفور، وعندي نترات البوتاسيوم، وعندي سلفات البوتاسيوم. طيب الآن وعندي هذا المنتج موجود في قاعدة البيانات، هو نفسه يعني هو فوسفات البوتاسيوم. هذه معلوماته، أنا حولته 99، هو كان مكتوب 100 لأنه النقاوة عندهم 99%، كاتبين 99.5، بس هو ما أتوقع حتى أقل من 99. هذه معلوماته، يعني يوجد فسفور ويوجد بوتاسيوم. هذا أيضا أفادني. الآن عندما دخلت هذه القيم، كل الموجود عندي دخلته، سأنفذ. راح يقول لي العشرينات ما أحتاجه،
طيب العشرينات نحذفه، أنفذ مرة ثانية. قال لي 12 12 36 ما أحتاجه، 12 12 36 ما أحتاجه. قال لي أوكي خلينا نشوف. النيتروجين ممتاز، الفسفور ممتاز، البوتاسيوم ممتاز، المغنيسيوم ممتاز، الكالسيوم ممتاز، والكبريت ممتاز. يعني 60 يعني 62.8 يعني هو نفسه يعتبر. فيعني نلاحظ أنه ببعض الخطوات يعني مثلا أنا هذا وهذا ما احتجته يعني. فببعض الخطوات طبعا التصور السابق أعطاني تصور عندما رأيت أنه الكبريت مرتفع والنيتروجين يعني الام بي كي كله مرتفع فهمت يعني أنا صار عندي تصور بماذا أحتاج يعني أن أغير. فعندما بحثت في السوق يعني ما بحثت كثير يعني بعض المنتجات كفتني، لكن المبتدئ لا يحتاج يستعمل كل ما يجد ام بي كي مثلا مرتفع البوتاسيوم يضيفه، وبعدين يضيفها كلها هنا ويجرب بنفس الطريقة. وكل ما يطلع أول خلل يطلع عندك يعني مثلا عندما أنا كنت وضعت هذا أول ما نفذت الآن قال لي عشرينات، بعد ما أنظر إلى الرسالة التي تأتي بعدها حتى لو قال رسائل كثيرة أنا أحذف العشرينات وأنفذ. قال لي 12 12 36 بعد ما أنظر إلى البقية حتى لو طلعت لي رسائل أخرى أحذف ال 12 12 36. أقول له نفذ، قال لي أوكي. طلعت عندي النتائج ممتازة، خلطة ممتازة. طبعا إخواني أنا أريد أن أقول لكم الأخوة الذين يعملون يعني هكذا يعني كما يقولون على البركة يعني يقول لك جيب كذا غرام على كذا غرام تطلع عندهم كوارث في العناصر وهم لا يشعرون ما يدرون. لماذا؟ لأنه لا يحسبون بهذه الطرق يعني مجرد هكذا يعني عشوائي راندوم. فالآن إخواني لاحظتم كيف استطعنا الوصول إلى خلطة جيدة متوازنة. أنا أخذت مثال يعني عندي العناصر الأخرى ما كتبتها. الحقيقة مشكلة العناصر الصغرى مشكلة عويصة لا مجال للحديث عنها الآن الحقيقة، لأنها إذا كانت مجموعة راح تشوف عنصر الزنك مثلا تجده مرتفع، الآخرين مثلا يضع البورون يضع مرتفع، يعني ما تستطيع أن تتصرف. فأنا تأجلت موضوع العناصر الصغرى إلى حديث آخر إن شاء الله. أي سؤال أنا حاضر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.